الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وبعد. حديثنا اليوم عما أثاره الغربيون والمستشرقون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن الإسلام، من أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحب سفك الدماء والقتل وترويع الناس، ونريد أن نبحث في هذا الأمر ونبين هل كان النبي صلى الله عليه وسلم يفعل هذا أم لا. في الحقيقة حينما ننظر في سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي التاريخ الإسلامي نجد أن هذه الأمور بعيدة جدا وبعيدة كل البعد عن الحقائق التاريخية الثابتة. فلم يثبت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قتل بسيفه في الغزوات الكثيرة التي خاضها رسول الله صلى الله عليه وسلم في حياته، إلا ما روي في غزوة أحد، وهذه الغزوة كانت بين النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمون وكفار قريش بعد غزوة بدر. وفي هذه الغزوة أن المسلمين حينما في بداية الأمر كانت لهم الغلبة على أعدائهم، فما حدث أن الرماة خالفوا أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم وتركوا الجبل الذي أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم أن يلزموه حتى يحموا ظهور المسلمين. فلما انكشف ظهر المسلمين جاء المشركون من الخلف وبدأوا يقاتلون المسلمين، واضطربت صفوف المسلمين في هذا الوقت. وفي هذا الوقت بدأ المشركون يأتون إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ويحاولون قتل النبي صلى الله عليه وسلم، وبدأ أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يدافعون عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكثير منهم استشهد دفاعا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأصيب النبي صلى الله عليه وسلم بالأذى حتى كسرت رباعيته يعني أسنانه التي بعد الثنايا. الثنايا هي هذين الأسنان التي تكون في مقدمة الفم من الأعلى ومن الأسفل، وبعدها الرباعية، فكسرت سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم رباعيته، وأيضا هشمت البيضة عن رأسه، ودخلت إحدى حلقات المغفر في وجهه، فسال الدم عن وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وضرب بالحجارة حتى سقط في حفرة من الحفر، لكنه بعد ذلك استند على أصحابه وأخذوه إلى الشعب واستندوا إلى الجبل. وأشيع أن النبي صلى الله عليه وسلم قد قتل، فهذا أحدث خللا كبيرا في صفوف المسلمين، فمنهم من استمر على القتال وثبت، ومنهم من ترك القتال. لكن حينما ظهر النبي صلى الله عليه وسلم مرة ثانية أراد المشركون أن يقتلوه، فدافع الصحابة رضي الله عنهم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأثبتوا بسالة وشجاعة في هذا الموقف. وفي هذا الموقف جاء أبي بن خلف لعنه الله وأراد قتل النبي صلى الله عليه وسلم، وقال قولته المشهورة، فقال له محمد: لا نجوت إن نجوت، أنا لن أتركك حتى أقتل أو حتى تقتل. فكانت هذا كما قال العلماء، هذا كما يقولون البلاء موكل بالمنطق، فكأنه دعا على نفسه بالقتل فحدث ما حدث له. فلما اقترب من رسول الله صلى الله عليه وسلم وأراد قتله قال له أصحابه: يا رسول الله، ليذهب واحد منا وليدفع عنك. فقال لهم: دعوه. فلما اقترب منه ودنا منه أخذ الحربة من الحارث بن الصمة رضي الله عنه، ثم ضربها في أبي بن خلف، فجرح في ترقوته جرحا بسيطا فسال الدم منه، ثم تدأدأ من على فرسه وتدحرج من على فرسه، وأخذه أصحابه وذهبوا به إلى قريش، فقالوا له: ما بك من بأس، أنت ليس فيك شيء، إنما هو جرح بسيط. فقال لهم: أبدا والله لو بي ما بذي المجاز جميعا لأهلكتهم، أو لو بي ما بي بمضر وجهينة لأهلكتهم،
لماذا؟ لأنني كنت ألقى محمدا قبل ذلك وأقول له إن عندي العوز أعلفه فرقا من ذرة. العوز هذا يعني فرس له كان يهتم به ويعلفه كل يوم الذرة، وكان يقول النبي صلى الله عليه وسلم أنا أقتلك عليه، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم بل أنا أقتلك إن شاء الله. فبعد هذه المقولة هم كانوا على علم بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم صادق في قوله. فبعد هذا قال أبي بن خلف لو بصق علي لقتلني، وقتل من هذه الضربة الخفيفة. وأنزل الله سبحانه وتعالى قوله وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. فهذه هي الحادثة الوحيدة التي يعني ذكرت في كتب السير وكتب التاريخ، ونحن نجد في هذه الحادثة أن النبي صلى الله عليه وسلم ما أراد قتله، وإنما أراد أن يدافع عن نفسه. وهذا الجرح الذي أصيب به هذا الرجل ليس من الجروح التي تقتل، ولكنه يعني كما أراد الله سبحانه وتعالى له وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. نأتي إلى مسألة أخرى، وهو أن الذي يحب القتل ويحب سفك الدماء ولا يفوت فرصة من الفرص التي تأتي له، إذا كان يحب القتل ويحب سفك الدماء لا يفوت أي فرصة من الفرص التي يصفر بها بعدوه فيقتل. لكن نجد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يفعل هذا، وإنما كان له باب واسع يدخل فيه أعداؤه إلى محبته صلى الله عليه وسلم، وهذا الباب هو باب العفو، باب العفو والصفح. هذا الباب الذي كان يفتحه رسول الله صلى الله عليه وسلم أمام جميع أعدائه. وننظر في سنة رسول الله نجد أن وقائع العفو وروايات العفو متواترة ومتناثرة في أثناء سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونذكر هنا بعض هذه المواقف. فمثلا في غزوة أحد التي تحدثنا عليها، حينما ضرب النبي صلى الله عليه وسلم وسال الدم عن وجهه، قال له أصحابه رضي الله عنهم يا رسول الله ألا تدعو الله عليهم؟ فإن نوحا عليه السلام دعا على قومه فقال رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني لم أبعث لعانا وإنما بعثت رحمة للعالمين. جاءه أبو سفيان وكان من ألد أعداء رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو الذي حزب الأحزاب، وهو الذي أقام المعارك، وهو الذي قتل الكثير من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم وساعد في هذا. ولكنه حينما أتاه قال له ويحك يا أبا سفيان أما آن لك أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله؟ قال بأبي أنت وأمي ما أوصلك وما أكرمك وما أحلمك. هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيضا هند بنت عتبة زوجة أبي سفيان، وهي التي دبرت لقتل عم رسول الله صلى الله عليه وسلم حمزة سيد الشهداء، حينما جاءت مسلمة عفى عنها رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيضا جاءه رجل وكان النبي صلى الله عليه وسلم يستظل في ظل شجرة، وكان يعلق سيفه على الشجرة، فأخذ السيف ورسول الله صلى الله عليه وسلم نائم، فما استيقظ النبي صلى الله عليه وسلم إلا والرجل والسيف في يده، وقال له يا محمد من يمنعك مني؟ فقال صلى الله عليه وسلم الله، قال صلى الله عليه وسلم الله، فسقط السيف من الرجل، فأخذه النبي صلى الله عليه وسلم وقال من يمنعك مني؟ فقال يا محمد كن خير آخذ، فعفى عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم ذهب إلى قومه فقال يا قوم لقد جئتكم من عند خير الناس فأسلموا. هكذا نجد أن الباب الواسع الذي فتحه رسول الله صلى الله عليه وسلم لجميع أعدائه للدخول في محبته وللدخول في الإسلام هو باب العفو. ولم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يعني يقتل الناس، ولم يكن يسفك الدماء، بل كان الصفة الأساسية التي عرفت عنه وتواترت في سيرته وفي سنته أنه كان يعفو ويصفح. نسأل الله أن يجعلنا من الذين يعفون ويصفحون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.